طيب لو حد عنده كحه بسيطه او بدايه كحه ممكن ياخد ايه او يتصرف ازاي؟ في خطوات بسيطة ممكن نعملها لو الموضوع لسه في البداية، يعني ما تلجأش لمضادات حيوية ولا كورتيزون ولا حاجات من دي من نفسك. أبسط حاجة وأسهل حاجة استنشاق البخار. بخار مية مغلية تستنشق البخار بتاعه، ده من أسهل الحاجات اللي بتقلل شدة السعال. تاني حاجة الغرارة بمية وملح، ده رهيبة جدا في دي الخطوة التانية، يعني تعمل استنشاق بخار سخن غرغره بميه وملح، ده حاجه جميله جدا وهامه جدا. ميه دافيه؟ ميه وملح دافيين ويتغرغر بيهم. برضو مشروب جنزبيل سخن من الحاجات المميزه جدا لعلاج الكحه الجافه، وهو اصلا مسكن طبيعي للالم. الجنزبيل يعني حتى الناس اللي بتبقى ممنوعه ان هي تاخد مسكنات بتاخد اقراص الجنزبيل. اقراص الجنزبيل مسكن طبيعي للالم، غير فايدته بقى للمعده وجرثومه المعده والاحساس بالغثيان والقيء. كمان برضو العرقسوس من الحاجات المميزة جدا برضو لإذابة البلغم، بس طبعا لازم العرقسوس يبقى منقوع عشان نستفيد من المواد بتاعته، وفي نفس الوقت برضو مفيد لبحة الصوت. العرقسوس جميل جدا. ممكن عسل النحل، يعني من قديم الأزل وعسل النحل من أساسيات علاج الكحة. برضو التوم مضاد حيوي طبيعي للفيروسات والبكتيريا. التوم او حتى كبسولات التوم لو حد ما يقدرش يستسيغ التوم برضو في نفس الوقت كل دي حاجات طبيعية ممكن نستعملها. ولو احتاجنا ناخد ادوية من الصيدلية ناخد الادوية العشبية، بلاش الادويه الكيميكالز، يعني الادويه اللي بتبقى تركيبتها طبيعيه من الجوافه مثلا، من الشمر، من العرقسوس، برضو من ورق اللبلاب. في ادويه كتير جدا في الصيدليه معموله لعلاج الكحه، بتبقى حاجات كلها طبيعيه مأمونه جدا. طيب حلو قوي.